أسعد الله أوقاتكم بكل خير. هذا البرنامج الجديد الذي تقدمه جائزة عبد اللطيف الفوزان لعمارة المساجد يحاول أن يطوف بكم حول المساجد في العالم. إنه عالم من المساجد، عالم يحاول أن يكتشف كيف كانت عمارة المسجد في السابق وكيف أصبحت في الوقت المعاصر وكيف ستكون في المستقبل، كيف حاول هذا المبنى أن يتفاعل مع الثقافات المحلية، وكيف حاول أن يكون جزءا منها ويعكس محتواها. إنه مبنى ثابت الوظيفة متعدد الأشكال عابر للثقافات. المسجد الذي سوف نتحدث عنه اليوم هو مسجد يقع في قارة بعيدة جدا في استراليا، في نيوبورت في ملبورن في استراليا. هذه القارة ربما تكون القارة الغير مكتشفة من الناحية الثقافية ومن الناحية الإسلامية. قام بتصميم هذا المبنى معماريين استراليين، جلين ميركوت، وهو معماري أسترالي ربما لا يعرفه الكثير منا، لكنه في واقع الأمر قام بعمل متميز ملفت للنظر في هذا المركز الإسلامي البديع والفريد من نوعه. شاركته في التصميم إليفلي بلس، كذلك هي مواطنة أسترالية معمارية أسترالية. ربما في حلقات قادمة نتحدث عن المعماريين الذين قاموا بتصميم المساجد. في واقع الأمر يتحدث هذا المعماري أثناء عمله في هذا المبنى الملفت للنظر، كونه مركز إسلامي في أستراليا، ليس لأنه فقط في أستراليا، لأن المبنى حقيقة متميز متفرد وملفت للنظر. يذكر المعماري أنه واجه إشكاليتين رئيسيتين أثناء عمله في التصميم. الأول هو عدم معرفته بالإسلام والمجتمع الإسلامي وكيف يستخدم المسلمين هذا المسجد، وأعتقد أن هذا هو تقصير منا كبير. هذا البرنامج ربما يحاول أن يعرف ليس فقط المسلمين والعرب بالمساجد حول العالم، ولكنه سوف يحاول أن يعرف حتى الغير مسلمين والغير متحدثين بالعربية من خلال ترجمة المحتوى مع تطور الفكرة حصولنا على العديد من الأمثلة والمعلومات بإذن الله في المستقبل. بوجه خاص تحدث المعماري عن إشكالية المئذنة والقبة، ووجد أن الصورة الذهنية المترسخة للمسجد حتى عند غير المسلمين هو وجود قبة ومئذنة، وهذه إشكالية حقيقة كبيرة جدا، لأن المسجد ليس مرتبط بشكل معين وليس مرتبط بالمئذنة وبالقبة، أنه مبنى كما ذكرت عابر للثقافات. كنت أشاهد أحد المباني المساجد في الصين كيف تفاعل مع العمارة الصينية التقليدية، وكيف وظف الطبقات المتدرجة للسقف العمارة التقليدية الصينية كمئذنة وقبة في نفس الوقت في عنصر واحد. وأعتقد أن هناك مجالات واسعة للإبداع كما يبين هذا المسجد. في واقع الأمر المسجد يتكون من طابق أرضي متعدد الوظائف بما فيها المسجد وميزانين كمصلى للنساء. الطابق الأرضي يحتوي على منطقة تجمع، مكتبة ومقهى ومطعم للرواد، ليس فقط المسجد ولكنه مطعم لأغراض تجارية كذلك، ولكنه جزء من المجتمع التفاعلي. وكذلك المسجد، ولي وقفة هنا لأن موقع المسجد حقيقة موقع المركز الإسلامي، ويسمى المركز الإسلامي في أستراليا في نيوبورت في ملبورن كما ذكرت، وهو مرتبط حقيقة بالكوميونتي بشكل كبير اللي هم بالمجتمع المحلي. يحاول أن يقدم خدمات. المسجد ليس فقط قاعة للصلاة، ما يريد أن يقوله هذا المركز أن المسجد ليس فقط قاعة للصلاة. وطبعا نحن نتكلم هنا عن العمارة، لكن العمارة هي جزء أصيل وعميق من المكون الحضري. لا يمكنك أن تستطيع أن تفهم عمارة المسجد دون أن تفهم علاقة هذا المسجد بالمحيط الحضري، وبالتالي ربما يكون هذا أحد الأمثلة المتميزة
الذي يعني يقدمها جلين في هذا المركز وفي مدينة ربما تكون يعني بعيدة جدا عن المجتمع الإسلامي، وكيف تقدم رسالتها لهذا المجتمع سواء للمسلمين وغير المسلمين. هي تجذب المسلمين وتجذب غير المسلمين، المطعم والمقهى ومناطق التجمع ومناطق الالتقاء تجعل الآخرين يعني يصابون بالفضول، يثير الاكتشاف ومتعة المعرفة، لديهم الرغبة في معرفة ماذا يحدث داخل هذا المكان، لماذا المسلمين يتجمعون ويعني يستخدمون هذا المسجد بطريقة معينة. عمارة المسجد فريدة من نوعها. قاعة الصلاة حقيقة هي عبارة عن قاعة مفتوحة على طابقين، السقف عبارة عن مجموعة من الملاقط الضوئية مثلثة الشكل المدهونة بألوان متعددة، مثيرة من الناحية الجيومترية الهندسية، حيث يعني يمثل هذا السقف يعني محاولة لإعادة تفسير التكوين الزخرفي لعمارة المسجد التاريخية. بدلا من وضع زخارف تقليدية استخدم العنصر الجيومتري وعنصر الإضاءة كعنصر جمالي تشكيلي بصري، يعني يدفع بالمصلي للتأمل. طبعا التركيز كله على السقف، وغالبا المصلين يصلون باتجاه القبلة وتركيزهم على القبلة، لكن بعد الصلاة هناك فرصة للتأمل. يعني من الممتع حقا ومن المثير حقا أن يتيح المسجد فرصة للتأمل. المسجد كذلك يعني يقدم يعني تصور عميق لتفسيره للعمارة التاريخية، وفي اعتقادي أنه هذا التفسير ربما نتفق ونختلف عليه، لكن في اعتقادي أن هناك محاولة، يعني جلين ميركت حاول أن يفهم الإسلام من خلال المسجد الأول للرسول صلى الله عليه وسلم، ومن خلال تفسيره لهذا المسجد الذي هو مسجد سقيفة. كلنا نعرف أن مسجد الرسول هو عبارة عن مسجد سقيفة، عبارة عن قاعة للصلاة يعني بسيطة وفي شكلها وفي تفاصيلها وفي عناصرها وفناء كبير. هو حاول أن يضع 3 يعني مساحات تفصلها الأعمدة 24 عمود يعني في تحمل سقف المسجد، ووزعها إلى 3 مساحات من الشمال إلى الجنوب، محاولة للتذكير بالتشكيل الهندسي الجيومتري لمسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. قد لا يشعر المصلي بهذا التفسير، لكنه يشعر براحة كبيرة جدا عندما يكون داخل هذا المسجد المثير والمدهش من ناحية تفاصيله البسيطة. في اعتقادي الرسالة الذي يريد أن يوصلها هذا المسجد هي البساطة. ليس بالضرورة أن تكون عمارة المسجد معقدة من الناحية التشكيلية، ليس بالضرورة أن نبحث عن أشكال يعني صعبة ويعني غير مفهومة لعمارة المسجد، ولكن بالضرورة أن يكون هناك نوع من الدهشة ومن الروحانية من خلال التفاعل مع الطبيعة والتفاعل مع الشكل البسيط والتفاعل مع المساحة المفتوحة وإتاحة الفرصة للتفاعل الاجتماعي. المسجد هو رابط اجتماعي، هو مكان للالتقاء، وفكرة المركز الإسلامي الذي يلتقي فيه الجميع، وكذلك يستطيع الفرد أن يختلي بنفسه ويتأمل. أعتقد أن هذا المثال الحي المتميز استطاع أن يحققها بكل يعني جدارة. وبإذن الله نلتقي إن شاء الله تعالى في حلقة قادمة نتحدث فيها عن مسجد آخر من عالم من المساجد بإذن الله تعالى.